اهلا وسهلا الزينات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا باحسن احوال. المهم جيتكم بواحد الفيديو اللي زوين فيه شي يومين ولا 3 ايام المهم تاع التصوير. ما عرفتش البنات، ولكن انا عارفه ومتاكده انكم تمتعوا به باسكو فيه حاجات غزالين بزاف وتخفيضات زوينين بزاف اللي غادي تستافدوا منهم حد الان. والمهم بغيت غير نفكركم باللي جبت لكم النوفوتي اللي غزاله في السيت، وباقي عندي ستوك عامر شويه، يعني باقي كاينين شي حاجات. بيان سور كاين شي حاجات اللي تلقاوهم ايبوزي، ولكن كاينين حاجات اخرين اللي واعرين. ما تنساوش توتيليزيو لي 10% اللي كيكونوا دائما مع الكود برومو ابي بي 10. طلع حبايبي كي دايرين؟ صافا بخير، صحيحه مزيانه. المهم ما علينا، انا جايه الميزون دوموند وانا كنشوف بلي دايرين موان 50%، جايين نغوكوبيري داكشي ديالي لاقي موان 50% موان 30%. اون فيت دايرين الفونت بريفي واقيلا. ما علينا، غادي ندخل مزروبه عليكم ياك، ما عولاش نصور على داكشي. ندخل وانا معرفت بلا ماسك. شوفوا راه جيت باغا نزيد ميم هاد الغيدو هنا. Et le problème, je crois, il y a un seul. Votre attention, s'il vous plaît. Il y a un seul. Demandez pour le point retrait et là pour le point خصني نزيد جوج، خصني نكوموندي منها. De toute façon راه دايرين موان 50%، موان 30، سي بيان. والله الا مزيان، دايرين با مال دو تروك. جو سي ميم با، جي ميم با الطون نشوف، حيت قال لك اسيدي مراد خاصني نتحرك دابا. عندي نصور لكم نوفوتي اليوم. بونجور. نصور لكم نوفوتي اليوم. تحرك، عرفتوا جمعت علينا البروده، انا جمعت علينا البروده. جو سي ميم با سي كوا سا. اون فيت كنا مهنيين. ديري لهم ناقص 50%. كاين با مال دو تروك لي طابي يخرجوهم يسطيو. شوفوا معايا الالوان كيسطيو 199. هذا بحال ديالي الكبير اللي عندي في الصالون، داير 200 اورو. شوفوا هذا عاوتاني اللون فريمون كيعجبوني داكشي فيهم الالوان كمان. مشينا البنات يا 50% اللي بيان والله الا. هما دابيتود ما عندهمش لي شاز مزيانه البنات. في الماء دايرين 50%، دايرين. عرفتوا هاد القريعات بغا نسخف، عرفتوا كنت باغا ناخذهم منهم وقلت حتى المره الاخرى ونسيت بلي كاينين هنا، ومشيت خديتهم من ديكاتلون 10 اورو، وهنا كيديروا 13 اورو. دابا راهما موان 50 يعني 6 اورو لا بوتاي. وعرفتوا هذيك ديال ديكاتلون ما كتقاديش لو فخوا، كتقاديش البروده. ودابا عكس ناخذهم باسكو فريمون ما عنديش فين نديرهم. شوفوا عندكم هاد الكيسان عاوتاني دايرين فيهم 50%. شفتوا يا با مال. ديك الطباص اللي خديت انا ما حالوش فيهم باسكو هادو ما كيديروش فيهم اون جينيرال قليل. كاين هنايا بزاف ديال الحاجات تبروفيتيوهم. شوفوا ميزون دوموند هما كيغليويه حقا، ولكن دابا ملي كيديروا 50% راه صافو لكو كيجي الثمن ديالهم بحال الثمن العادي نتاع اي واحد. راه ناقص 50% اللي كيكون. كاين با مال دو تروك بحال هكذا البنات. كاين الموسيقى، ولكن كاين بزاف ديال الفونت بريفي. كاين المخدات مع الريدويات، كاين 30%. هذا اللي بالخضر سي 30، مي كاين الاحمر بزاف وسي ديفاز. كاين با مال دو تروك، يا با مال دو تروك اللي غزالين البنات. موان 50% فريمون والله. كاين بزاف د الحاجات اللي غزالين. نيزيتي با انكم تضربوا دويره الميزون دوموند قبل ما تمشيو لي مغازا اخرين اللي كيرخصوا. شوفوا ابوبري الثمن اسكو سا روفيا لو ميم بالبروموسيون، باسكو لي فونت بريفي كيكونوا ميو، كيديروا فيهم بزاف د الموديلات. مي ملي كيكون سولد ما كيديروش غون شوز، كيديروا داكشي اللي كيكون بقى لهم. البوكي كيسطي كيحمق غلاوه الصراحه، ولكن كيسطي. كوسا كي دايرين كيسطيو تناسق يدبل. قلت لكم فوق ما كيكون عندي سلعه ولا عندي نعم ندير لي فوتو ولا سبحان الله ديك الساعه اللي كتجيني انا نخرج، باسكو فريمون كيكون السيمانه كامله وانا كنقلب انني نمشي ناخذ حاجتي. ولا فخباركم اللي غيدو قالوا لي سون روبتور بارتو. دابا كاين واحد واقيلا اللي بقى في شومبورسي، خاصني نمشي نغوكوبيريه الا ما غوكوبيريتوش، ولكن اليوم ما يمكنليش الا وشي العشيه، اولا نعيط لهم نعطيهم الريفيرونس نقول لهم ريزيرفيوه لي في تمايا. وفيت هادو كاع دي غيدو فنين صراحه، راه ما بقاوش داكشي زوين. شوفوا المخاد كي دايرين فنين. اون فيت هنايا ما عرفتش واش دايرين لي فونت بريفي هنا في هادو. جو كرو با جو فوا با دي تيكي، مي كاين با مال دو تروك اللي دايرين فيهم حتى ل 50%. اون فيت شوفوا هادو اللي خرجوهم جدادين مزيان الصراحه. هادي مي غاليه
هادي بحال مخدتين ديما زوينه، ما فيهمش بروموسيون باقي. شوفوا هذا معايا، شوفوا الله يرحم باكم، شوفوا على الطبله طابلو باس، شوفوا معايا كي دايره نتاع الخشب الزوين، دايرين لها 139 او ليو دو 200 اورو. هذه طابلو باس نتاع العود كتسطيها البنات، يعني لو كان كنت باقي ما شريتش فريمون كنت غادي ناخذ، ولكن انا كنت صالون ما بغاش نزيرها، ما بغيتش نزير الصالون كيطيح لي الريدو. ديسو انني ما لقيتش جوج اون بليس ما نقدرش نكوموندي من عندهم. عرفتوا الجو كي داير، شوفوا البرد وقارص والله العظيم. وانتو كتجي ديسو انني ما نقدرش، سبحان الله العظيم. ملي كتكون عندك حداك الحاجه كتكوني كتلقيها بزاف، اين فوا كتشريها وكتبغي تكملي كتلقاي والو غاف. ناري البرد كومون صعيبه العظيم. مش الايطام عارفه بلي فيهم 50% دايرين حتى هما الفونت بريفي 50. داكشي انا ما خاصنيش داكشي الملابس داخليه عندي، نزيد بيجامه وحده من هذيك اللي خديت ديك النهار، ونزيد واحد الشورت اللي كندير من تحت الكساوي ولا يكون في الباج بحال اللحم. هذا كيصلح لي الكسوات ديال الصيف، وهذوك ما كيكونوش فيهم بروموسيون جينيرال. صافي هادشي اللي كاين البنات وغادي نتحرك. كتشوفوا البنات مكتوب هنا جوسكا موان 50%، يعني ويلا لقيت ديك لي مايو اللي خديتو ديكشي موان 50% سخف. اهلين وسهلين الزينات ديالي، كي دايرين؟ صافا بخير، الصحه مزيانه، كلشي مزيان. والله البنات راني في لي زومبوتياج وعرفتو ما باغاش نقنط، وقلت راه نبدا الفلوق مع البنات. كي دايرين؟ المهم بالنسبه للجو بلا ما نعاود لكم، راني صبر نحيد الكابلي من الطوموبيل. الجو بلا ما نعاود لكم الغزولات ديالي، الجو هانتوما كتشوفوه تقولوا راه حنا في شهر 10 ولا شهر 12 ما عرفتش. اون فيت كاين شويه البروده ولكن كاين شويه حتى الصاد، ما علينا. المهم انا شاده الطريق، شعري صراحه مزيت شويه، ما درتوش، ما غسلتوش وجمعتو صاف. قلبت على لا كاسكيت ديالي حيت هذا نتاع هاد التيشيرت هذه فيها هاد الزرق، وقلبت على الكاسكيته ديالي ديال تومي الزرقاء ما جبرتهاش، ما عرفتش واش نسيتها انا في الطوموبيل. الا كانت هنا صافا تستر بها ما ستر الله. كنضحك معكم. مي المهم غتبقاو شاده الطريق باش ندوز على صاحبتي، من بعد غادي نمشيو لافالي فيلاج. قال لي حنان عاوتاني نو مشات معايا، وصاني خويا على شي حاجات. ديجا لي كاسكيت ديالي التومي عجبوه بزاف، وثاني حاجه شي حويجات. المهم غادي نمشي ناخذهم له، حتى مراد وصاني على لي دي شورت. خاصني نشوف واش لقى له شي حاجه، اما ما ناخذلوش كيجيولوش في لي طاي، ما ناخذلوش حتى نقول له هادي راه 3 اكسل ها كي دايره. الا قال لي خديها باسكو هو باغي يرجع في السولد. دابا كاين لي فونت بريفي نورمالمون، انا كيعجبني نتسخر في لي فونت بريفي. السولد ما تعوليش عليا تلقايني فشي بلاصه غاغ باسكو ما كنجبر والو. سي جو سوي سيغ بلي ما كنجبر والو، شوف داكشي نتاع كارفور هذا جيم بيان. صافي الغزولات راني في لا تونيل، هذا داكشي مظلم الحال. راني ماشيه لباغي والصراحه فايته باغي لي عندي جوج سوايع في الطريق. دابا ضربت تقريبا ساعه ديال الطريق باش نوصل عند صاحبتي، ومن صاحبتي لافالي فيلاج عندنا ساعه، يعني جوج سوايع الرجوع، 4 سوايع في الطوموبيل. تبارك الله ما شاء الله. البنات انا وصلت لتومي، رحنا في فالي فيلاج، جيت ناخذ لخويا هاد الصنداله هادي. جو سي با جافي با تروفي 42 اسمو فيكسي. ممكن هادو وكاينين هادو شويه رخص على الاخرين. هادو دايرين بالاوتليت 23 اورو، وكاين هادو اللي دايرين 26 ولا ما عرفتش. مي البروبليم ما كاينش فيهم 42. Excusez-moi, c'est quelle taille celle-là? 41. Et vous mettez combien en taille? Parce que mon frère il porte 42, oui. Mais 43 je la trouve hyper grande. Oui, c'est soit du 41. Ça, oui. 41 c'est la bonne taille pour vous? Non, c'est fin. Oui, moi je fais du 42 aussi. Oui. Donc là, je suis en 41, regardez. C'est petit, alors 43, vous pouvez faire 43? C'est 42, je pense c'est bon. Il n'y a pas, c'est ça que j'ai cherché en même couleur, c'est ça. Je voulais juste titre. C'est 43. Ça fera un peu grand, c'est ça fait mouche un peu. Ça serait juste du 42. Wow. Là, j'en ai pas trouvé encore. Et la couleur comme ça, elle est mat, il n'y a rien dedans. C'est un peu, ouais. Ouais. Ok, bah merci beaucoup, hein, désolé de vous embêter. Regardez. Vous avez trouvé une seule? Oui, la 42, elle est parfaite, bah après. Ça y est, une seule, alors je vais chercher. On sait jamais, ouais. Il y en a deux. Il y en a deux. Ah, c'est vrai? Oui. Il y en a deux. Merci beaucoup, super gentil. Merci. Merci. ميرسي بوكو. ميرسي. هادو هاد الشويجات. سينو كاين هنايا لي شورت، كاين لي شورت البنات
moins 50%. ناخذ لو تيشيرت هنايا كاين با مال كاين aussi moins 30. كاين aussi لي moins 30 كاين تو. المهم راه كاين بروموسيون البنات بزاف كاين بزاف لي برومو. حمقني الاورانج ولا ما عرفتش مع من نديرو له. حمقتني التيشيرت هذا البولو في الاورانج. عجبني حتى هذا بحال اللي شريت لسام. حمقني. تلقى من ناقص 30%. شحال دايره هي؟ 30 اللي دايره. شوفي ديما غادي نهزو وحده ليا. لا زوينه والله لا زوينه. هذا ديال البولو غالفوغ الدراري. نقدروا ندخلوا الا بغينا شي حاجه للدراري ولكن فورسيمون. المهم شنو بغيت نقول لكم، راه حنا في لافالي فيلاج راكم شفتوه ياك. كنا في لي ماغازان اون فيت كنت كنهضر معاكم في تومي مي اون فيت كان الصوت مجهد ديال الاغاني الو ما يمكنش لا تسمعوني وما يمكنش نحط الفيديو هكذاك ما يكونش فيها لي دغوا دوتور. المهم ما علينا البنات. المهم ما عرفتش واش خديت صاحبتي خاصني نحيدها بشنو. ما علينا خديت تومي هنايا كلشي داكشي متعلق بخويا يعني ما خديتش شي حاجه راسي. حتى صاحبتي نيت راه خدات الاخ ديالها حتى هي خديتي واقيلا جوج حاجات نولي لكم ماما. هو داك الساعه نوريكم الا كنا في الطوموبيل مساليين توتالوغ الا ما كناش مزروبين غادي نوريكم توتالوغ شنو خدات هي. المهم البنات بعد عناء طويل لقينا الطوموبيل. صافي حنا ماشي خاصنا نعقلوا على سورتي. صافي غادي ندخلوا نمشيو نشوفوا يا اما لا مارك كينزو بحال هادي يا اما لا مارك جيفونشي حيت وصلني مراد على شي حوايج ضروري ما نجيبهم له. ماشي لي انا ما جاياش اولا ندير شوبينغ ليلي مي زعما الا جينا في شي ميزه نقدروا نديروها فهمتوني يعني على حسابي الميزات. وي سي واخا هاد الزناق باين. वो पहली बार जब हम मिले हाथों में हाथ जब हम चले हो गया ये दिल दीवाना होता है प्यार क्या हमने जाना तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तोड़ देंगे हम तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तोड़ شو معايا البنات هذا الموديل هذا جيفونشي كيسطي مانيفيك. واش تاع لو بخي واش كيقابيو فولونتير اوبا شو ما يمكن يقولك هنايا 6014 ولكن هذا البلو هذا انا فونت بريفي ولا شنو نو 1000 doublement. Il n'y a pas de t-shirt en 3XL. Vous voulez voir tous les t-shirts en clip? Oui, c'est ça. S'il vous plaît. Parce que normalement, ils portent 3, 4XL. Alors, d'accord, ok. Pas des t-shirts, merci beaucoup. اللبسة هذه تحمق. هو هذا هما اللي كيلبسوا لنا في ديك اللي ملي كيمشيو يتعرضوا. شوف على صباك الله يحمقك شوف على تلبس إلا جابوا لكم البنات هذا تلبسوه ولا لا؟ أنا والله ما نديرو واخا يكون يهبي ما نعرف شنو والله ما نديرو. نوري لكم شويه شنو كاين في جيفونشي. هذا كيفكرني بلو بول اللي عنده عند سام نتاع جيفونشي كنت خديته له من هنا مزيان ولا ماشي من الحانوت هذه من واحد الحانوت كيجيب لي المارك فن جاب لي هذا فيه دوبل اكسل. شنو الحوايج البنات شوفوا لي مارك دولوكس كتلقاو عندهم جوج حاجات كتلقاوش عندهم بزاف شفتوا كاينش بزاف. قلت لكم البنات عرفتوا عمرني شفت شي ماغازان تاع لوكس ما كديرش لي شونج حتى شفتها اليوم. كي سميتو قالوا لك اسيدي جيفونشي. المهم الا كنتو باغيين تاخذوا كادو قبل ما تمشيو حيت قالوا لك اسيدي خاصك تقيسيها تمايا وإلا عجبتك حاجه كتشريهم ما كتعاوديش عاد ترديها ما كيردوا ما كيديروا لي شونج ما كيديروا غيان دوتو. الوغ سي بور سا غادي نشوف له نقدر نلقى له شي حاجه هنا ما عرفتش لاطي ديالهم سافا جوسكا كومبيان ما مبينش.
صافا. هادي كينزو بعدا عامره، هادو باين كيديروا لي شونج. قلت لها بعدا عامره هادو باين كيديروا لي شونج. سينو اللي خاصني انايا هو ديال لا راني خرجت من كينزو. المهم لقيت له باش ندخلوا لمايكل كورس. دخلت لكينزو جبرت عنده تيشورت واحده اللي بوردغي بحال هادي، بغاها بالتيغر جبرتها له. وفايت ما جبرتش 3 اكسل، جبرت 2 اكسل ولكن سيت. واو الصنداله كاينه. شوفي معايا المديدرات ديال مايكل. तुमसे प्यार हुआ पहली बार हुआ, तुमसे प्यार हुआ मैं भी आशिक यार हुआ, पहली बार हुआ तुमसे प्यार हुआ। छाई है बेताबी मेरी जान, कहूँ मैं क्या करूँ। तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना। इतना सोना क्यों रब ने बनाया, इतना सोना क्यों रब ने बनाया, इतना सोना क्यों रब ने बनाया, इतना सोना क्यों रब ने बनाया। आवा जावा ते मैं यारा नू मनावा, आवा जावा ते मैं यारा नू मनावा। इतना सोना في مايكل كورس. وفيت بغيت نوري لكم كوا كاين لي صوندال بزاف، كاين بزاف تخربيقات. جبرت واحد لي صوندال هبلوني ما لقيتش لاطاي، عرفتو مع دايرين واحد البرومو طيروهم، عرفتي كيجاو زوينين في الرجل هادو جاو فنين. مي مالوغوزمون ما لقيتهمش كنت بغيت نوري بحال داروا لهم برومو. طنجة 29 كانوا رخاصين بزاف. كي سميتو. ودابا جبرت هادي ما عرفتش عجبتني ما عجبتنيش باسكو ما لقيت 39. انا بحال الا تقولي كبروا لي رجلي، كبروا لي رجلي، كبروا لي رجلي بحال كيجيوني مثلا من هنا بحال الا صغار جو سي با. ما رانيش ليكاليز وما عرفتش واش جاو معايا ولا لا. هذا 38 38 صاحبي كتقولي زوينين ملي كنخاف يكونوا ديباسين كيبانوا قدام بيزار. هادي ناري على جمال. هادي بقات هي وحده بقات 36 جو كرو كتحمق صنداله 30% وانتي طالعه جو كرو. المهم كنت لقيت صنداله ما لقيتش طايها. الصنداله الماغول اللي وريت لكم في رجليا ما قنعتنيش بتاتا، ما تقنعتش بها بتاتا باسكو ديك اللون ماشي هو اللي كنت بغيت الابيض اللي فيه ام كا بحال الصاك ديالي. ومني كنشوف الابيض وكنشوفها هي كتجيني هذيك خايبه. كون كان شفتها في الاول هي بوحدها اوكي، ملي شفت معاها الاخرى زوينه بزاف. ايوا صافي الغزوله ديالي دابا مشى البيغبيغي. مراد قال لك شوفي لي بيغبيغي هنايا وي خاوي تصدمت. المهم هانتوما ندخل نشوف لو دي تيشيرت ونشوفكم. सजाना अखियों से नींद चुराना, रूठे पिया को हंस के मनाना, पलकों पे ख्वाब सजाना अखियों से नींद चुराना, रूठे पिया को हंस के मनाना, ये हकीकत। ريال البنات كنت غادي نجي فوق عصبني ما تصوروش. عرفتم قبايل مني دخلت وانتم جاك شايفين شاهدين في الفيديو
مورا تخلي سيري الجيفونشي، مورا تخلي سيري الكينزو، مورا تخلي سيري البربري. من قبل وحنا كنهبطوا مشيت في الاول وصافلتومي قديت ديك الحاجات نتاع خويا في ساعه. الوغ ايماجين لا تو سويت يلا راني في بربري، يلا قلت له صافي خديت لك لي تيشورت اللي بغيتي. السيد قال لي كوم كوا حقا قلت لكم 10% ولا ما 10%. لا اون فيت سي با 10%، سي جوست بور كومولي لي بوين. صافي قلت لكم كوم كوا كان كيهضر معايا هو يقول لي صافي دابا خاصك تمشي، صافي دابا هو زعل قال لك صافي دابا خاصك تمشي. قلت لكم مزا قال لي صافي خاصك تمشي راه بحال تلحقي سام. قلت له انت اش كدير تما؟ الا انا اللي خاصني نلحق سام. قال لي قلتي غادي تكوني قبل 4 ونص. قلت له ما نقدرش باسكو تسخرت لكم فيت ما خرجتش انايا، خرجت لك ليلك وفيت انت كنتي هنايا وانا معاك في الكاميرا. ناري ما صورت كيف الناس ما درت شتو الرجال وتعافي من هنا الفوق. اقسم بالله حتى نبقى نخليه هو الاخر، سبقته هو الاول باش نكون مهنيه نمشيو ناكلو نمشيو. باقي مازالنا ديك كيسميو ديك السنتر كوميرسيال ماغلا فالي، باقي ما مشيناش تما بريمارك تما هادي حنا باقي يلا عاد غادي نقولوا السهره بسم الله. هو قالك زيدي بحالك ايوا الصف وهي ناري وسبقي انت بالرجال. والمهم غزيوله دابا حنا مشينا من السونتر من لافالي فيلاج غادي نمشيو لديك ماغلا فالي ولا ما نعرف راهي حداه. غادي نمشيو هكذا على رجيلات ندخلو ونمشيو نسبقوا بشي حاجات المهم سوا زهره سوا ما نعرف شنو فين غادي نمشيو. غنحتاجو شي لعيبات لقينا شي حاجه زوينه ناخذوها. انا حاليا ما خديت والو، اختكم دارت لاباس خديه غير اللي لهم الدراري ما خديت لا ليلي لا لسام. سبحان الله دائما فوق ما كنخرج كناخذ ليلي ولسام، دابا تو في الكونترير. ايوا المهم بيان سور مراد راه غادي يعطيهم لي ماشي انا اللي خديالو. زعما باغي لي تيشورت قبل ما يسافر ما عندوش الا دي بولون. عييتك في الهضره مراد دابا ساكي يقول لي بالله راعي خدي نفس يا اختي. بوز ديال الماكله نشوفكم من بعد. بيزوت بيزوت كيعطيو لاصوص غير بالقياس. Tu veux pas demander? Tu redemandes si tu veux mais ما كيعطيوش بزاف. वो पहली बार जब हम मिले हाथों में हाथ जब हम चले हो गया ये दिल दीवाना। होता है प्यार क्या हमने जाना। तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तोड़ देंगे हम। तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तोड़ देंगे हम। अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम। तुम्हें पाकर जमाने भर से रिश्ता तोड़ देंगे हम। अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम। कहता है पल पल तुमसे होगी दिल ये दीवाना। कहता है पल पल तुमसे होगी दिल ये दीवाना। एक पल भी जाने जाना मुझसे दूर नहीं जाना। प्यार किया तो निभाना प्यार किया तो निभाना। बिन तेरे कोई आस भी ना रही इतना तरसे के प्यास भी ना रही। बिन तेरे कोई आस भी ना रही इतना तरसे के प्यास भी ना रही। लड़खड़ाए कदम चले आए तू ना आया तो हम चले आए। तेरे दर पर सनम चले आए तू ना आया तो हम चले आए। तुझे देखा तो ये जाना सनम प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाए हम तेरी बाहों में मर जाए हम।
दिया है जान तुम्हें देंगे दगा नहीं करेंगे सनम रब दी कसम यारा रब दी कसम रब दी कसम यारा रब दी कसम हमको हमें से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले खो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो दिल को तुमसे प्यार हुआ पहली बार हुआ तुमसे प्यार हुआ मैं भी आशिक यार हुआ पहली बार हुआ तुमसे प्यार हुआ छाई है बेताबी मेरी जान कहूँ मैं क्या करूँ जब से तुम्हें देखा दिल को मेरे आराम नहीं एक तेरे सिवा इस दिल पे कोई और नाम नहीं तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना तुमसे मिलकर तुमको है बताना धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना धीरे धीरे से दिल को चुराना धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना धीरे धीरे ما عرفتش واش وريت ناري شوفني شوفوا ما عرفتش واش وريت لكم تغدى هنايا هذا شوفوا مفيغ دو ماكياج اون فا فيلمي سا شوف هذا ماكياج هذا تابعني حياتي كامله باغي يزوق لي ماكياج وراه كيدير لي لاطخوس ليه شوفوا كيدير لي لاطخوس يلا داخله البنات والله الا يلا داخله هنايا حاطه لي لونات كنت دايره لكم شكون اللي كلا لي سوغيز ها انتوما البنات ها ما نقدرش نصور لكم ورا دايا وي ça va très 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 bien même waouh attends البنات un seul truc que tu aimes pas trop c'est ça me sert un peu mais c'est bon hein même pour l'hiver avec une veste. J'aime pas quand ça me serre le cou, ça empêche de respirer. J'aime trop le truc brodé. Moi depuis tout à l'heure قاسم bordoré. Ouais. Bordoré. Bordoré. حتى مي باين صاحبتي قالت لي برودي. À qui t'as dit bordoré? Depuis tout à l'heure قاسم les trucs avec bordoré ou je sais pas quoi. Dans le magasin. Dans le magasin, il me comprend. Non, il comprend. Les Français, tu trouves pas les trucs. Mais pourquoi tu m'as pas dit que le col il était comme ça? Non, il était comme ça se voyait. Mais tu me l'as pas dit? Non, mais il est trop beau. Ça c'est pour le soir. Il est beau, mais il me sert. Ou Je pas déteste trop. quelque chose qui me sort pendant l'été. Pas trop, mais tu vas l'apprendre. Comme ça en soirée. Par contre, il est beau. Il est beau, hein. Il est large, c'est double XL. T'as maigri, mais. Non. Ouais, c'est pas vrai, c'est taillé plus grand. C'est taillé oversize. هذه غادي تجي زوينه. تقولوا لي علاش خدا الكحل باسكو البنات فريمون والله العظيم حتى تحطهم اقسم بالله تجيبها لك. Merci pour tous ces cadeaux. Ah non, tais-toi. C'est gentil de ta part. Alors tout de suite. Pause. Et 10% il est pas passé nac. C'est 10%? les trucs là le code que tu m'as donné c'est pour la cagnotte. Tu m'as غادي يوريكم يسهل عليا. Non, tu prends ce qu'il y a à l'intérieur. Montre à les fils qu'il a acheté maman. Non, prends mais comme ça tu vas me faire maquiller sinon non. خلاه مراد بلبسته بجا. يلا prends bien. Ouvre le pantalon. الله le short. المهم البنات لقيت في بريمارك فينالمون واحد الشورت من هذوك الشورتات اللي بغيت. المهم البحر وديك الشيء راكم عارفين فريمون ايبر لارج خديته في 46 بحره باش جا. هذا من بريمارك والله الثمن ديالو ما عرفتها البنات. جو كروا شحال داير عرفتو سام تشوفي با نابورت كوا ريغارد لي تيكي وكاو ما عرفتش ثمنو البنات والله ما عرفت نشوف التيكي داك الساعه. جي بري دي طونغ سامبل كوا دي طونغ نتاع البحر كومون فا دير ما عرفتش ندير لكم زوم كيجيو بحال هكذا صراحه ماشي داكشي اللي كنت بغيت مي سي جوست دي طونغ رخاصين نتاع كومبيان هادو علاش ما خلاوش الثمن هادو ديال 1 اورو فوالا سي جوست دي طونغ نتاع هكذا الخرجات العاديين نتاع لا بيسين نتاع 1 اورو. البنات واحد لانفورماسيون جديده وليت كنلبس سا تفا با سي سي ريان فلو حقا ما وريت لكمش لي غيدو كي جاو. هذا هو الثاني اللي بيان نو مي الاخر جا واسع شويه هنايا في هاد لا بوزيسيون مي كنت با بورتي لو شورت اي تو. Ah merde, je crois que je vais le rendre. Non. Bah regarde si tu es à l'aise, ok. Sinon, non, il est bien. Regarde.
هادو ديال تيا يا كينزو اوسي. فيان مي توش با ميزيكوتور توش با شوفي طمي. المهم البنات ما وريتلكمش مازال شنو خديت من ميزون دوموند. كان هو هذا البوكي ميزون دوموند زوين، درتو بحال هكذا. الصراحه ما عجبنيش بزاف هكذا، وما عرفتش نتوما عطوني رايكم. بوتيتر كيمشي هكذايا، انا ما ولفتوش. فوالا سينو بالنسبه للميزون دوموند كنت خديت لي غيدو، بقى لي واحد خاصني نلقاه في شي بلاصه نديروه هنا في هذا الجنب. فوالا سامي ميزيكوتور tu vas les perdre s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît. viens mon trophée viens là. bah viens صافي خديت هادو مازال من بريمارك. صافي tu vas faire maquillage صافي يلا va t'asseoir à ton moment. هاقت تيا كينزو ها انت ماشي روح كادو تغني. البنات كيشويه اللي عنده كيقول لي حنان زعما هو جاب لي هذا وانا ما نعطيهش. مي شيري سي اوكي سي لو موان شير سي لو موان شير سون فاو. يلا برافو بصحتك يلا بصحتك. شوفوا البنات لقيت هادو ب 6 اورو في البريمار سافا. Toi tu veux de luxe? Tu veux le même toi aussi le tigre? Bah il faut qu'on trouve Kinzo enfant. هادو حتى هما خديتهم 39 البنات. راه كيف قلت لكم رجليا ولاو كبار، كنت كنلبس 38 دابا ولاو 39. مارش با كوم سا سور موا. Regardez صافا on va dire صافا. اللوك ديالهم زويون، تقدري ميم تخرجي بهم باسكو دايرين بحال الصنداله اون فيت الخروج. شفتو يعني ماشي شي حاجه اللي تجيك بيزار تخرجي بها ولا. خلص 18 الزوج. هو اللي عطيت له كادو، هو اللي ما جاش. البنات اون بلوس كان باغي انا اللي نموت الضحك. On dirait je vais éclater là. قنبله نوويه. با فيك الحسد اودي شريتي لي كينزو بغيتي C'est كينزو. beau, regarde. Non, il était pas assez beau. Hein. Le mien, c'est mieux, Allah. Non, je le trouve beau. Regarde comment Moi, il est. je le trouve blessé. Je te touche avec Oui, la mais- bague, ça va tirer. Oui, mais- Ça fait. Attends, je كزين. Attends. البنات وي عندي هنايا هادو خديتها من ايتام. زدت بيجامه اخرى هذيك النهار خديت وحده ودابا زدت وحده، ولكن هذه غاليه شويه على الاخرى. اسكت اللقوه. البنات هذه كنت خديتها من ايتام فنه ما دايرينش فيهم لي برومو. هاد النوع ما كيديروش فيهم لي برومو. هادو دايره 17 اورو لو او، ولو با داير 16 اورو. دي بيجاما خفاف حيت خديت منهم هذيك الخضراء عجبتني بزاف. هايدا كي كنلوحو بيغبيغي سي كوم سا ولي. سينو الخويا البنات خديت له 3 كاسكيت وصاني على لي كاسكيت. خديت له 3 كاسكيت تومي نتاع تومي. الكحله والبيضه دايرين 20 اورو والاورانج دايره 21 اورو. هكذا سامبل بحال هذوك ديالي كيف غادي تشوفوا. هادي اورانج وهادي البيضه خديتها من الغايو في، وهادو من غايو غارسون. كيف غادي تشوفوا هذا واسع عليه وهذا رقيق شويه، ولكن ماشي مشكل. المهم كيبانوا بحال تقدروا تلبسوا في ولا غارسون باغي. فهمتوا ما كاينش واحد الفرق اللي كبير. سي بور سا خديتها في الابيض، قلت الا بغى الابيض خديت له 3. خديت له ان شورت. لي كاسكيت ما فيهمش الفونت بريفي. خديت له هذا الشورت هذا اللي كان دايز، ما عقلتش واش 40% ولا 50%. اون فيت هو الثمن ديالو على باز داير 80 اورو، وفي الاوتليت كيديروا له 53 اورو. وانايا داز بروموسيون ما عقلتش البنات واش 50%. الا 50% يعني خلصتو ب 27 اورو هكذاك. الشورت ديال تومي الفيغا ميم سام كناخذهم له ب 50 اورو. والله العظيم الا غزال. كيتطوى هنا ديري له منظر. هنا عنده هذا اللوغو هنا. خديت له 32 هي 42. هو السايز اللي كيدير نورمالمون هي 42. فهمتوا؟ ها هي بحال هكذا من اللور. هذا الشورت خديته له. المهم يلبسهم في الصيف وفي في العيد. خديت له واحد السنيديله بحال هكذايا. هذه غزاله جبا ما تكونش مضروبه. نو ما مضروبه غير الكولور. المهم هذه نتاع تومي دازت لي ب 26 اورو وليو ديال 40 اورو واقيلا. الثمن ديالها العادي 40 اورو وهي دازت ب 26 اورو ما فيهاش تخفيض. خديت له 43 على الله تجيه. خديت له سنيديله اخرى هي هذه في البلو مارين والتومي بحال هكذا. كدير نورمالمون 25 ودارت هنايا 23. ما عرفتش البنات واش دازت بشي برومو ولا لا، مي ما كنظنش. كتجي غزاله هذه بحال هذيك اللي عندي. المهم كبيره عليا مي كيجيو غزالين في الرجل. فريمون كيجيو غزالين تاع الرجاله كيجيو زوينين. كندشن انا كلشي كندشنو. المهم خديت له واحد البولو هو هادو دايرين فيهم 30%. خديت له الال لا هذا ما فيهش. هذا خلصته ب 48 اورو حيت عنده التيكيتا حمر كحله. ملي كتكون تيكيتا كحله يعني ما فيهاش التخفيض. هذا
كيسطي لا طاي ال، هو قال لي جيبي لي طاي ام، ولكن الفرق ما كاينش، كاين الفرق شويه في الطول، وانا قلت خويا طويل زعما ماشي قصير. وانتوكا غادي تجي زوينه كيف كتشوفوا، ماشي كبير بزاف زعما اللي نورمال. الكتاف ديالو هو هذاك، حيت خويا واخا ضعيف عنده الكتاف، عنده الكادر كنقولوا. خديت له البلون وخديت له اللون اللي سطاني، شوفوا على لون حتى هو خديته له في الال. شوفوا على لون يا البنات، كيسطي كيسطي كيسطي. هو صراحه سي با لا ميم كولور نتاع لا كاسكيت، مي لا كاسكيت عجبتني في الاورانج، زوينه غادي تجيه مع كلشي. فهمتوا؟ هذا بحال اورانج غوزي، ما عرفتش شنو هذا اللون، مي راه كيحمق. وهذا وقيله داز ب 30% باسكو ما فيهش تيكي داك حلا، ما عرفتش الا ولا تحيدات له. نشوف التيكي، لا كتكون على التيكي، ما عرفتش البنات شحال داز، مي غادي نشوف التيكي دابا واش بجوج دازون بروموسيون ولا لا. لا واحد داز سليم فيليب بولو 48 اورو. بخي لافالي بخي لافاري بروميير ديما موان 15 اورو، يعني داز 32، يعني فيه 30%. حتى هذاك الاخر هاتو جو في فوار لوطخ بولو 49. شكون اللي داير 49؟ هو هذا 49 بروميير موان 14 اورو 70، يعني بجوج بهم دازو بروموسيون البنات، بجوج بهم. حتى هذاك اللي فيه التيكي نوار داز بروموسيون، يعني تقام لي واحد تقام لي ب 34.30 وواحد تقام لي ب 32.20. صافي الابيض تقام لي ب 32 وهذا تقام لي ب 34. سي بيان سافو لو كو، باسكو نورمالمون الثمن ديالهم داير 70 اورو. لا هذا لا هذا جو كخوا 70 اورو لي دو مزيونين. صافي هادشي اللي خديت له البنات، يعني خديت له اللبسه كوا، خديت له الشورت، ما لقيتلوش الشورطات بزاف اللي ستيل ديالو. الوغ فوالا هذا ما كان بالنسبه لخويا. هادو ديال خويا ما خديت والو راسي انا متوميه البنات، خديت والو ما محتاجه والو الصراحه. مراد غادي يرد هذه ديال كينزو ان شاء الله. تاع شتيكي بخيماك هو هذاك. جست لزارا كتعجبكم البنات. خديت هاد الصنداله هادي حمقتني، خديناها انا وصاحبتي، غلاوها الصراحه 30 اورو. هايدا خاصني غنصايبها مزيان، ولكن راه كتجي فنه في الرجل هادي. اون توكا فوالا راه غزاله في الشكل ديالها. المهم دابا مزيراني شويه، مي ابخي غادي تطلق. شفتوا عندها هاد لابارتي هادي د اللاستيك، سي بيزار ما عرفتش كي كتلبس هادشي، كنخافها تضبرني. يعني كتبان لي اليز، لا كتبان لي مزيونه، كتبان زوينه. المهم اون فيغا ابخي لي سري. دابا رجليا منفخين، راه جيت كنسوق بحفيانه، والله الا جيت سايقه حفيانه، فهمتوا؟ جيت سايقه حفيانه على داكشي رجليا تنفخوا. ما علينا. خديت هاد الصندالات نخلي لكم تشوفوا الديتاي ديالها هكذا. عندنا هنايا هاد اللاستيك خديتها في 39 البنات، كيف قلت لكم صافي ما بقيتش طاي 38 دابا 39. هادي اللي خديت واقيلا من زهره يا البنات، ما خديت والو لراسي ابار سا. خديت لسام مال دو تروك من زهره. نوريكم اللبسات اللي شي وحده بغات دير اللبسات لولدها، ما فيهمش بروموسيون البنات بلا ما تسولوني. النوفيل كوليكسيون الو ما خديتش البروموسيون. الصنداله كيف قلت لكم 30 اورو. الشورت هدايا 17.95. الا ما جاتلوش شي حاجه راه ما نرجعش حتى للصولد، الا بغا مراد يدوزني تمايا. خديت له معاه هاد التيشيرت، شفتوا هاد اللابان هذا مع فيه الفيولي هنا. خديت له هاد التيشيرت هادي، حتى هما صراحه ماشي انا اللي اخترعتها، كانوا ملبسينها عليه. هاد التيشيرت اللي رخيصه دايره 7.95 اورو، يعني 8 اورو. فريمون زوينه، عجبني اللوك ديال لونسومبل. المهم البنات اللي سالو انتريس نتاع الدراري فريمون خديتها له. الشورت خديته له في 9 سنين، نورمالمون كناخذ له 10 سنين هكذا باش يكون اليز، مي بانوا لي كبار والله اعلم. اون فيغا باش ما يجيش مبهدل. خديت له هاد الشورت من زهره حمقني، شوفوا معايا حمقني كيف كتشوفوا. هذا داير 16 اورو 15.95. ها هو خديته له في 9 سنين، حتى هو واخا ولدي صغير تبارك الله كياخذ لاطاي. شنو خديت مازال؟ انا خديت لي بارفان راسي لقيتهم في لاكيس، ديك بارفان بحال هكذا فيهم ديك الرولو كديرهم على يديك على عنقك، فنين الريحه ديالهم دايرين 2 اورو، فنين الريحه ديالهم. خديت له مازال هاد الشورت حتى هو، قلت نشبع له الشورطات باش يكون اليز. هذا حمقني، نوري لكم داير 15 اورو. هذا سامبل خديته له بوحدو باش نديرو معاه حاجات اخرين.
شنو خديت له مازال هذا اللي داير بحال لاغمي ليز. هذا بغيت نديرو له ان شاء الله في واحد الخرجه عندنا مع البنات، داير حتى هو 15 اورو. هما كيغليوها بارابور زعما الشورت هي عادي. هذا خديت له مع هاد لو هيدا بلايدين جيسبر يجيه. خديت له طايه كبيره مي جيسبر يجيه. توكا كيمشيو هابطين مي انا ندخلو لهم داخل الا جاه. بلايدين وهذا داير 11 اورو. بغيتو بحال هكذا اللبسه تجي زوينه مع السبرديله غادي تجي فنه. صافي جلي بخي دي شوسيت هكذا قصارين. خديت له بويض وخديت له حتى هما من زارا كيديروا لي شوسيت 5 اورو وفيهم بامال فيهم 3 بيغ مزيانه. صافي هادشي اللي خديت من زارا البنات. بالنسبه لزارا سي فيني فهادشي اللي وريت لكم البنات. خلصت كومين 127 اورو غير في داكشي ديال الدراري والصنداله ديالي. يا كوا اونكور اللي خديت صايي البنات وقيلا هادشي داكشي خويا. هادشي تصام هادشي ديال كينزو غادي يطرد غادي ياخد حاجه اخرى على بلاص. قالت له سوا ترومبورسا في 14 جوغ سوا الا فات 14 جوغ يعني دخلتي في 15 يوم 16 وديك التخربيق سوا تاخذ ان نافوار حيت هذه دايره 100 شحال قلت لكم الثمن ولا لا 120 اورو واقيلا. هاد التيشيرت نتاع كينزو 124 اللي دايره. سينو هادو نتاع بيغي غاليين بزاف دايرين 190 اورو الوحده هادو يعني على 200 اورو ولكن على باس كان الثمن ديالهم طالع. صبر نشوف واش كاين الثمن هنا. وي فوالا 189 ولو بري ديالهم في لي ماغازا هو 290 يعني على 300 ودابا دايرين يعني نقصوا لهم 100 اورو كامله فهمتي. وهادي عاوتاني باغاي حتى هادي باغاي كنظن حيت الثمن ديالهم واحد وي باغاي فهمتوا يعني هو باغيهم صافو الكون يعطيني فلوسهم وصافي. الحلاوات راني سخفت غادي نقول لكم يبان لكم لوني زراق فمو كحال راهي الغجالي في قدام. الغجالي ملي كيقدم كيعطي هذا اللون. المهم غزولات ديالي صافي غادي نسالي معكم لا فيديو حتى الا زدت لكم شي مقطع نتاع سام كيماكييني ما ديوهاش عليا باسكو سام حالف حتى يماكييني ما عرفتش علاش. من نهار شافني كنماكي صاحبتي في الدار هو حالف حتى يماكييني يا البنات. وما تنساوش تعطيوني راي ديالكم في لي غيدو ما عرفتش واش يبانوا لكم. صبروا نقلب لكم وخاصني نمشي نخدم خاصني نجمع هادو كاملين نمشي نجيب لي زونفلوب بعدا من تحت من الكراج ونجمع هادو كاملين ونعاود نخدم عاوتاني باش نخرج لي كوموند غدا ان شاء الله يا ربي لا حيينا. ما تديوش على الروينه ديت موا سيل فو بلي كيف جاكم لي غيدو هكذايا كيف جاوكم بلا ما تديو على الروينه. اسكو سي بو اسكو افو سيتي ميو ولا كومون باسكو هاد لو كوتي هذا ما فيهش دابا باقي الدوزيام هذاك حيت ما لقيتش. خاصني يا اما نستنى حتى لسبتمبر يا اما نمشي لواحد البلاصه راه عندهم موديل ديكسبوزيسيون وكان عندهم واحد وشوفوا نلقاه ولا ما نلقاه. مي انا بغيت نستعملهم على ود اللون ديال الطابي واللون ديال الكوسه ترو بو. واحد البنت قالت لي اللوان ديال الدار ديالك ديال لوطون حيت عندي الخشب حبيبه ديالي سي نورمال وتقدري تبدلي في بزاف الحاجات. شوفوا كتولد للربيع خضر سبحان الله من بعد كيتلون بحال هكذا. الحلاوات ديالي هنايا كون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. كندير الخط لسان باغي يدير لي المكياج هذه ايامات هو تابعني. المهم صليو على النبي البنات. الدراري الصغار غير ملائكه اللي عجب لها ولا لقاتو مينيو تقول تبارك الله الصلاه عم بيع ليهم الله يحفظهم مسكين والله يحفظ كاع الدراري الصغارين. وصافي البنات خليتو يدير خاطرو لعب فيا كيف ما بغى. المهم حيد شهوتو قال لك بغيت نكون فيلمي بغى يشوف راسو في الفيديو ونخليها له سوفونير مني هاي كبر. ايوا تهلاو لي فراسكم البنات. شكرا بزاف على مشاهده الفيديو كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا في الوقت ديالنا وصافي ونشوفكم ان شاء الله غدا في اللايف غدا ان شاء الله الحد ولا في فيديو المهم اللي كان. بيزو ليكم البنات كنبغيكم بزاف. धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना धीरे धीरे से दिल को चुराना तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना